شنو تشهيتي مع غيزان؟ الحلقه الاولى من البرنامج غادي نشوفوا الزوج الكريم شنو تشهى ليا في الفطور ولا في السحور. رشيد شنو تشهيتي اليوم في الفطور ولا في السحور؟ بالنسبه للسحور شي حاجه خفيفه تكون فيتامين وما تكونش حاجه بحالات مثلا حتى فيها النكاس فيها النكاس جاتك. يلا معايا نبداو على بركه الله. شوفوا هاد الوصفه خصكم ضروري تجربوها، كتجي زوينه. فاش كيجي ندير شي حد كنديرها ولا كنديها معايا كتجي زوينه بزاف بزاف. اول حاجه كناخذ 300 غرام ديال البسكوي، اي نوع ديال البسكوي، كندير لها الزبده تقريبا واحد 50 غرام ديال الزبده اللي كندوبها. من بعد كناخذوا اي مول عندنا، انا درت له الورق ديال المطبخ، ومن بعد كنديرها كامله في المول. كنحاول انني نطلعها من الجناب وكنديها للثلاجه. من جهه اخرى كناخذ واحد 3 نكاسات، يمكن لكم ديروا بعويد، يمكن لكم ديروا التفاح. انا غير حيت رشيد كيبغي نكاس باش درتو كندير عليه واحد القطره ديال الحامض. من بعد كناخذ مقيله كندير فيها واحد 2 معالق ديال الزبده وكنخلي داك النكاس غير كيطيح غير شي شويه. كناخذ واحد المقله واحده اخرى كندير فيها 2 معالق ديال سنيده حتى كتولي على شكل كراميل وكنضيفوا لها داك النكاس. من بعد كنجيبوا داك النكاس المكرمل كنزيدوا على داك الطبقه ديال البسكوي اللي ديجا درناها في الثلاجه وكنمشيو باش نصايبوا الفلون رويال. بالنسبه للطبقه ديال الفلون كناخذوا نصيطرو ديال الحليب ونصيطرو ديال الكريمه. ما كانش عندكم الكريمه ديروا غير طرو ديال الحليب. كنديروا واحد الساشي كبير ديال الفلون رويال، 2 ساشي ديال الفلون ديال درهم ديال الشينوا، 2 معالق ديال المايزينا. من بعد زدت واحد 2 معالق كبار ديال البراني ديال اللوز اللي حضرته في المنزل. يمكن لكم ديروا البراني ديال النوازيت، يمكن لكم ديروا اللوز كتحمروه وكطحنوه وكتضيفوه كيعطي واحد الاضافه زوينه. يمكن لكم تخليوها غير هكاك. كنبلونجيو كلشي. من بعد كنديروها فوق البوطه حتى كتغلى وكنضيفوها على الخليط الاول كما شفتوا. درت واحد المعلقه باش ما ديريش واحد الثقب في الوسط. بالنسبه للزين ديروا نتوما اللي بغيتو. انا طلعت واحد شويه ديال الكريمه درتها في البوش، درت قطرات ديال الكراميل وشرائح ديال النكاس. رافقنا التورته مع واحد العصير ديال النكاس اللي صايبوا رشيد. ان شاء الله في الحلقه الجايه وبصحه وراحه.